طبعا رايحين اللي يخرب يقول انا اخرب، بعد ما ادري ها. لا، انت مو هاي صدق، هاي اخذت رصيد بالعشرة، اشتركت على الشريحة واليوم. ايش قد فقر وبهذا النت الضعيف، هذا النت الضعيف. قوي، كلش قوي على الشريحه، كل شيء تحت الباك. وبهذا النت الضعيف ها، انور خطيه اشترى رصيد امس، ها اليوم قعدنا النت قوي. ابو اليسر شنو؟ صورني وانا اعبر الشارع، صورني. طبعا شنو هالخيانه؟ ها؟ والله يعني هسه حسن وانور وياسر عندهم فلوس يصعدون تاكسي. والله احنا ما عندنا فلوس. فين اجيب انا اصعد تاكسي؟ شو تقول جعفر؟ والله العظيم. والله واحد الف اضم لاحد، عندنا دوام اشتري بيه لفه. طبعا بالصدق قال راح اخرب، وانا ما اعرف شنو راح اخرب، بس يقول راح السفرة ترسه ترس. يابا رايحين الصادق عازمنا، الجماعة ركبوا تاكسي واحنا جينا مشي. صح ما عندنا فلوس، بس احنا مو فلوس عبالكم، لا، بس مترايقين حتى نمشي شوي ننزل الاكل. نعم. نتجهز للغداء. ترى هذا دافع للغداء. طبعا. حسن. حسن شنو؟ حسن. حسن. حسن، ما صار عندك كم فلس قمت تصعد من هنا لهنا تاكسي؟ احنا متضررين طلاب. طبعاً. انا عندي الف اريد اشتري بيه لفه لحد. يعني انا هيك احسب حساب. شنو هذا؟ الجامعة دي يأذن زين شو حاط. يا اخي سواهس راكبين تاكسي، يا اخي ضغطاني ضغطاني. خب جعفر ما له غرض الوضعية، يمشي بس يمشي يفكر. بس يمشي تزبط. وحسن اخي يسمعني هذا ابو التاكسي صعد تاكسي، ترى انا اروح وارجع هم مشي، ارجع مشي هم خاف لك 100 صعد تاكسي هم ارجع مشي. لا لا، خاف تضرب بالباب. اذا هاي بالدراجات ولا ايش بيها؟ ترى هي رياضة، والله رياضة. والله رياضة. رشقوا رشقوا. انا بالنسبة لي مرشق ما عندي الحمد لله، كرش ما عندي. زين انت مو مريض، شو لك بالموضة؟ يا اخي احسن والله، هي اصلا خربانة من البداية. زين حسن يقول لك ما اريد، ليش تقفل عليه؟ يا اخي يريد يريد يريد. ها فلوك هذا؟ لطش علي. والله أنا ما لطش. ما اقدر. بالله العظيم. منشول. منشول. شبعان. شبعان. هسه موضع على حسابي وما يريد. ما يريد، سايم عليك الرضا. طلع صورة كبوس. يقول زين واقف والموطة عاوز بوزة. واليوم مقطوع قد 20 لو قد. ايش قد قطوك اليوم زين؟ لا. انت صدق زين شنو؟ قد قطوك. قطوك ايش قد اليوم؟ والله خطيت اليوم. عاوز بوزة. عاوز ياكله. هذا انور عزمنا، ها، تفضل. وقف، لا تطلع. عزمنا وصارت العزيمة على حسابي. يعني لي شيف انت هاي عزيمة شرب صاير معزم. واحد ايش قد؟ 21. والله ما هي باردة. صح انه 21000 قطوه خطيه. انه طالب عربي، يعني المفروض تعيش العروبية هاي، تصير كريم. وبعدين الدنيا باردة وزين ياكل مطر، وانه هو مريض خطيه. يا اخي مريض، يلا هي خربانة اصلا، خربانة هي من قاعها. يلا. عادي. طبعا وسط شارع شنو 15 صار، يعني هو 15 وانا 9 ما اقول راجل ما بالي. انا جاي انام اتحنن، جاي انام اتحنن، يعني هو. درجات ويا استاذ الدكتور هنا يا شيخ. الملازم جعفر ايش قد ماخذ؟ 12. 12 ما راضي يا ظالم. رشا بس التنوين حاط الخطا بعد ابوه. والشرطة من يا اخي صادق. والله دفعت عنه فلوس وهسه ناكرني وما رضى يعطيني، شو تقول انت؟ ياهو صادق هذا، شوفون صادق وراكم؟ صادق ليش؟ ليش والله حكوا؟ ها؟ ليش يا اخي؟ عم اعطيك اياها. يا اخي والله حتى وشي فلت. عم عندي صرف شلون؟ وقف وقف، هنا ايش قد؟ هنا ايش قد؟ 3000. 3000. يلا 2000 2000 انا طيح لك. شنو الجو مالتي؟ يعني 3000 وما تعطيهن يا صادق. يا زين. يا زين. يا الى حق ولا؟ ما لك حق والله بعد. شوف، بالنسبة لجعفر يا زين يا زين. جعفر له حق، يعني 3000 مو هينة والله. أي والله لا. 3000 انا هاي 3000 امشي بيها مصرف اسبوعين. بس احنا جمعنا على عشاء والعشاء راحوا وانطحنوا خلاص. صحيح. يعني طحنت فلوسي. عدل. صحيح. عدل. يلا عدل عدل. ها؟ عدل. لا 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 لا. والو. شنو ظالم؟ خلصت الدوام؟ والله لك شو لا لا. استجين نرقد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي نعم علينا في لقائنا هذا مع الاستاذ الكبير زين العابدين هاني، والاستاذ الكبير هاني صباح. هاي صباح، هاي صباح. الآن نتقدم بالشكر إلى فرقة الشلة الجامعية يتقدمها عمار فالح طعمة، ثانيا زين العابدين الله أكبر. هاني السريح، وثالثا هاني. لا هاني انور صباح السعد قتلوه. السعد. السعد والله. إيه، كضينا. انا جعفر حميد، لا انتمي الى عشيره ولا عشيره ما تقطع من الشجرة. نعم، لقوني في سله. هذا يقول له برشلونة يفوز وهذا يقول له ريال يفوز. انت شو تقول؟ انا اقول انت برشلونة تصعد وعلى كل حاقد ريالي. حبيبي حبيبي. هي متعادله، هي متعادله، لو بيخير 3-1 ما لازم 3-1. لا برشلونة لا ريال، الكاس عراقي. هذا طبعا هذا مشجع. تاخذ الشرطة. هذا مشجع. الشرطة، انا اشجع ايش الشرطه. دخل؟ العزيز مسائية مو؟ حياك الله. طبعا مسائي. صلوتي صلوتي. راحتك هو انت تطرب على الغريب. شو هالعالم ما محترمه الدوام. راحتك هو انت تطرب على غريب. هاي ما خليه يطوط. عادي اصلا عادي. اقول لك تعال بس بيلي، شنو العالم ما محترمه الدوام. اليوم البايلوج الثانية ما هم اخوي، احنا بالضيم. لا. هيا طق طق بطق. يحكي طق بطق. احمد صلاح صاحبي اليوم ما شفته ما ارتاحت. ايه. على احمد صلاح. عندي غيره. على احمد صلاح. هو بيحب احمد صلاح. هو مين احمد صلاح؟ هو مين؟ تبي تجيب الكلام ده منين؟ كاد ان يصطدم. لا لا. وهسه احنا حاليا ويوم يوم يطلع طالب مسائي مو؟ ايه. شو كليتكم فارغة؟ كليتنا بالضيم كل شيء ماكو. بالله ولا واحد بالكلية. يلا الله وياك عزيزي. جاي يسوي. قاعد يسوي فلوق. اشوف هذول جامعية جاي. شباب انا يومي اعزمكم. طبعا اليوم انا عازمكم مطعم الولاية. على مطعم الولاية. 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 طبعا باكر هم نعزمكم على مطعم الولاية. يوميا اعزمهم مطعم الولاية والله العظيم، بس ما يرضون، شو اسوي؟ يعني صار لنا سنتين كل ما نتعدى عازمكم مطعم الولاية، نريد نفتهم هاي العزيمة يمتى، يلا وكلنا. ولك مو تدري اعطيني اعطيني. جوع والله. طبعا هذا مطعم الولاية. بالي هو مطعم الولاية مال نفر واحد، انتم ثلاث نفرات شلون؟ ايش عجب؟ هو انت هم لو بهاي غلطنا يا اخي، عزيمة شو اسمه فلان، بس ليش تقول عزيمة فلان؟ اصبح بس من يا ولد. والله العظيم كله تمسلت. تمزلت وتلزق. وزوني ذا لطش هذا هو. لطش لطش هسه لطش. خلينا نصورهم خلينا نصورهم، يلا تعالوا. يلا هسه نصور. نصور؟ 1 2 2 وشوية. روح. 3. تعيينات فول كل شيء موجود، خدمات دولة زينة كمية ما شاء الله. ولد المحبس من الناس الحلقي يا مافوني تعال وين رايح؟ تعال وقف ثاني. كنا واحد. خرب الخميس. الحكي انا عازمكم على مطعم الولايه. يا عازمنا اليوم اخر يوم بالشتاء واخر يوم بالاسبوع واخر يوم بالدنيا، راح تنقلب الدنيا، راح تنقلب لا بغباره ما تدري شنو. بس أنا شو معازمكم مسوي؟ على مطعم والله الولاية. العراقيين شو مسوين؟ حتى الله ما يحبكم. قاعد تلطش. وين يا رب العالمين؟ بالله. عدل. عدل. شنو بعد رتبنا لكم هذا استئجار. الاستيجار. يعني بس انت اشتغلت يعني مثلا بس اشتغلت. اللي يجي الاحد ويخربط ماكو ايه اشتع لوسته لوسته اشتعها وانت لا تحكي لا تحكي لا تحشير. اقسم بالله غليهم. من لا غليقه. من مخ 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 لا لا يشتغل لا يسوي شيء زين. يا اخي صدق يوم سنك. مو خوش خميس، مو هذا خميس. خميس. والله أبغى صورة. خميس. هذا خميس. اقطع. اقطع.